السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد معانا في قناة بيتي حياتي. لأول مرة بتخش على القناة، الاشتراك وتفعلوا الجرس ولايكات حبايب قلبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم. شقة في الفيروز، تاني نمرة على البحر يا جماعة، فيها غرفتين وصالة ومطبخ وحمام. تعالوا نتفرجوا عليهم وبعدين نحكوا مع بعضنا في السعر. يا جماعة الشقة دي كانت متسكنة وعشان كده بيشيلوا الملايات بتاعتها وكانوا بيغيروا في الملايات. دي تاني نمرة من البحر. عاملة كام يا ام محمد؟ عاملة 350 تاني نمرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.